هذا الفيديو اللي راح تشوفه اليوم، المغامرين اثنين برازيليين قرروا يستكشفون بيت مهجور بمنطقة مقطوعة ما بيها بيوت هواي، واثناء استكشافهم طبوا بغرفة ولقوا بنت شكلها غريب، وكأنه هي هاي البنت مشردة او مسكونة بجن والعياذ بالله. كانت نايمة على سريرها، ومن طبوا عليها بدأت تسوي حركات كلش تخوف. نشوف الفيديو ونرجع نكمل. Isso. Olha lá, Thaís. Thiago do céu. Ai. Ai, sai daí. Ai, Thiago. Ai, meu Deus. Ai, Renato. Ai, meu Deus. Ai, sai. Sai. Vamos, Renato. A gente vai te ajudar. Thiago. Um negócio. Ô, por que você tá me olhando assim? Thiago, a luz lá em cima não para, cara. Ai, meu Deus. Vou te matar. Ai, Thiago. مثل ما شفتوا، بدأت تهجم عليهم بطريقة كلش مخيفة. بما انه هم شباب اثنين وهي بنت وحدها، قرروا يكمشونها ويسيطرون عليها، وفوق كل هذا يربطوها حتى ما تهاجمهم مرة ثانية لو تسوي لهم فد شي. المهم، وبعدها اتصلوا على الشرطة حتى تشوف موضوع البنت هاي وشنو اللي جابها هنا. نشوف الفيديو ونرجع نكمل. Thiago do céu. Segura ela, segura. Ai, meu Deus do céu. Paz. Na cama, por baixo da cama. Tá repreendido em nome de Jesus. Ai, meu Deus do céu. O que tiver nela, deixa ela em paz. Ai, ai, gente. فالسؤال هنا، شنو حالة البنت هاي؟ وهل من المعقول ان تكون هاي البنت مشردة مجرد نايمة هنا وجو الشباب وازعجوها، او الموضوع اكبر من هيج؟ رايكم بالكومنتات.